انه الفقدان والفراق كلش صعب، اذا كان اهل، زوج، ابن، ام، اب، او حتى حبيب او حتى صديقه. الله يبعد عنا وعنكم شعور الفراق. كنت اتمنى تكون حلقاتي بالرمضانية حلقات كلها ضحك، بس اني امون عليكم، احنا على مدار سنة كاملة نضحك ونتشاقى وترند على مستوى العراق والوطن العربي بابتسامتنا، لكن من حق برنامجي يعيش الوجع ويا كل مواطن ومواطنة أو ويا كل شخص عراقي مثل ما احنا نعيش الفرح. الوجع موجود، وأنا دائما أقول أنه سهلة تكون تعيس، صعبة تكون سعيد، لأن صعب أنه هي ضحكت وتشاقت وما حسيت أنه هي فاقدة شخص، فصعب الإنسان يدوس على وجعه. بسؤال بسيط صارت تبكي وبكتنا، الله يصبر قلبها. أنا كلش كان ودي أكمل.